السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يدور الكلام اليوم أخوان عن التصعيد اللي حاصل بين إيران والسعودية، ما هو سببه؟ حقيقة أنا رأيي الشخصي بأنه التصعيد السعودي غير موفق على الإطلاق. لماذا؟ لأنه الآن السعودية فتحت على نفسها جبهة ثالثة بعد جبهة سوريا والعراق وجبهة اليمن في الجنوب، وفتحت جبهة أخرى جديدة مع الشيعة ومع إيران بالتحديد. الحكمة كانت تقتضي من السعودية أن تغلق الملفين السوري واليمني لتواجه إيران إذا أرادت، هذه المشكلة، ولكنها السعودية تعتقد بأنه فتح هذه الجبهة سيحقق لها مكاسب على الجبهتين السورية والعراقية واليمنية، وهذا أنا أعتقد أنه هو نوع من الانتحار السياسي. أنا في اعتقادي إعدام النمر، طبعا كان يمكن أن يبقى النمر ل20 سنة قادمة سجين ومدان على سبيل المثال بدون إعدام بدون استفزاز، وفي يناير في 1 يناير تستفتح فيه السنة ويتعلم مكانة هذا الرجل عند الشيعة وعند كثير من السنة حتى يعرفوا الرجل هذا أنه علامة، بغض النظر اتفقنا واختلفنا معه، لكن رجل عالم ومرجع وله مكانته عند طائفته وعند بعض الإخوان اللي يعرفوه عن قرب في بعض المذاهب الأخرى، بدليل الشهادات والاحتجاجات اللي سمعناها، وحتى اللي سعى لإطلاق سراحه كان الوقف السني في العراق وليس شيعة العراق، انتبهوا. وكانت في وعود بالإفراج عنه وكذا، ولكن في نهاية المطاف هناك شيء يعني في نفس يعقوب استجد وحدث الإعدام. على كل حال الآن المنطقة على سبيل المثال في توقعاتي الشخصية أنه مثلا مساعي عمان والعراق، مساعي عمان والعراق في اعتقادي الشخصي أنه لن تكون هناك مواجهة عسكرية على الإطلاق، لأنه ما في تكافؤ بالنسبة والتناسب، ما في تكافؤ. السعودية استنزفت بالكامل في اليمن واستنزفت ماديا في العراق وسوريا، خلاص انتهت. فبالتالي المواجهة العسكرية مستبعدة، لأنه يعني شتان ما بين القوة والاستعداد في إيران وما بين الضعف والوهن في السعودية، هذه نقطة. لكن هناك قنبلة موقوتة اسمها القنبلة الطائفية. السعودية حاولت بقدر هذا أن تستفز الشيعة، وبالتالي تظهر بموقف أن هي المستهدفة من قبل الشيعة بالكامل، يعني تستنهض المترددين من حمقى السنة. انتبهوا، يعني الآن معاها حمقى من السنة موجودين أنه تحت شعار المد الطائفي والمشروع الإيراني وما شابه ذلك. ولكن بهذا العملية لو رأت أن الشيعة تغولوا بفعل مثلا منظمة وبفعل يعني ردود أفعال، فهي ستظهر بمظهر الضحية، وبالتالي تستنهض من هم مترددين من السنة لا زالوا، بأنه بالفعل مستهدفة بلاد الحرمين والمقامات والمزارات المقدسة وما شابه ذلك. هذه نقطة. ويعني إذا نجحت السعودية في هذه النقطة بالذات في استنهاض المترددين، ولا أقصد الحاليين اللي معاها، وعملت تيار سني حقيقي ضد الشيعة، سيتم توظيف، انتبهوا، سيتم توظيف هذا السيناريو مستقبلا ضد كل طوائف المسلمين الذين لا يروقون السعودية من زيدية وإباضية ومالكية وشوافع وأحناف، وكما هو المخطط المستقبلي. هذه نقطة. وفي مرحلة قادمة سيتم توظيف هذا السيناريو في حرب إسلامية أرثوذكسية لإضعاف روسيا وفق المخطط الغربي، وحرب إسلامية بوذية عن طريق الروهينجا في بورما. وبورما يا أخوان متاخمة جدا متلاصقة مع التبت، ومعروف التبت يطالب فيها الدلاي لاما بأنها دولة منفصلة عن الصين، وبالتالي إضعاف الصين وإغراقهم في نزاعات داخلية مثل الأيغور والأقليات المسلمة اللي هي أصولها تركية، وهذا الدور أيضا مزدوج ما بين تركيا والسعودية، وهذا مخطط غربي. هم ليس لهم ناقة ولا جمل، لا تركيا ولا السعودية مباشرة، هم مجرد مطايا لخدمة المشروع الغربي نهاية المطاف. هذه نقطة. ولكن في المقابل في نقطة أخرى سوداء، يعني ما الذي يمنع يا أخوان، ما الذي يمنع يا أخوان في هذا المخطط أن يلجأ الغرب إذا لم يقوم الشيعة كما عرض عليهم بإقامة الدولة في الشرق السعودية ورفضوا، كما صرح هذا الكلام أنقل مباشرة عن لسان أمير عام حزب الله سماحة السيد حسن نصر الله، أنه عرض على الشيعة دولة في الشرقية في السعودية ورفضوا، لأنهم ضد التجزية، هم عندهم مطالب ومظالم لكن في إطار الكيان السعودي الحالي. فما الذي يمنع أن تقوم خلايا نائمة يعني يرتبها الغرب بتفجيرات في المنطقة الشرقية، ويجد الغرب وبالذات أمريكا ذريعة لاحتلال المنطقة الشرقية والبدء في الخطوة الأولى من تقسيم السعودية. انتبهوا، هذه نقطة مهمة. إنزال في أرامكو ويحتل المناطق، وهذه المنطقة تمثل 90% من نفط السعودية وثروات العالم اللي تصدر للخارج. بقى عندهم بسيط يعني كمية بسيطة على الحدود الكويتية، وكمية بسيطة اللي هي في حقل الشيبة اللي موجود مع الإمارات. طيب لما تبدأ العملية هذه
خلاص تبدأ مسألة التقسيم الأخرى اللي هي طبعا وزعت خارطتها إقامة الدولة النجدية والدولة الشيعية ودولة الحجاز في الأراضي المقدسة ودولة الأردن الكبرى اللي تقتطع جزء من شمال السعودية، وعودة المناطق الجنوبية إلى اليمن كما كانت يعني أيام الدولة الإدريسية عام 1934. طيب انتم الان شفتوا سيناريو اليمن واطاله الحرب، المساله لم تعد مساله عفويه، انتبهوا، المساله كان فيها سيناريو. ومساله السكوت على دخول انصار الله اليمنيين الى مناطق من نجران وجيزان وعسير وتهديدهم، المساله لم تعد بس يعني صدفه، كان المساله منظمه لضغوط وسيناريو قادم اكبر. وطبعا هي ساحه معارك موجوده لجميع الاطراف، يعني اذا اضعفتني في سوريا ممكن اضعفك في اليمن، وهكذا المساله اصبحت يعني مجموعه اوراق يلعب